فلافلات ام الديم على سن ورمح وباسرع طريقه. شوفوا لي هالفيديو لإلكم. بمحضرة الطعام بدي ربع بصلة وثلاث سنان توم مع شوية كزبرة خضراء وبقدونس، رح الحقهم ب 300 جرام حمص منقوع قبل بساعتين ثلاثة وواصل لهي الطراوة، وهذا طبعا بيرجع لنوع الحمص، انا ما دخلني كل مين وحمصاته. والبهارات عندي ملعقة صغيرة كزبرة يابسة ومثل كمون من عند حسون مع رشة فلفل ابيض، ولا تنسوا تملحوها وافرمهم. وممكن تحتاج لشوية مي لحتى نوصل لهذا القوام. شوفوا كيف، لا ناعمة ولا خشنة، خير الأمور أوسطها، لأنه إذا ناعمة كتير رح تخف القرشة، وإذا خشنة رح تفرط بالقلي وتزعج بالأكل، فديروا بالكم لا تقولوا ما قلت. هذا قوام الفلافل. وهلأ بدي أضيف عليها نص ملعقة طعم baking powder وأقلبها بهذا الشكل. خلوا هيك الهوا يفوت لجوا، لا تكبسوه، الفلافل بحب يضل مرحرح. وفورا على القلي بزيت سخن، وننتبه ونحن عم نشكلها بالقالب ما نكبسها كتير، وخلوا جنبكم شوية مي وسمسم. وشوفوا لي هالمنظر اللي بغوي بالقلب. إيش.